السلام عليكم ورحمة الله حبيباتي اخواتي وفيات وصفات ام سيدو. اليوم باذن الله كما راكم تشوفوا خواتاتي ما غاديش نجيب لكم وصفه تاع طبخ ولا حلويات كيف ما عودتكم. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الطريقه وواحد الدواء باذن الله لامراض اللي فيهم مرضى عفوا الربو المزمن، السعال الجاف والحساسيه المزمنه وليزازماتيك. يعني هذا الوصفه تالمو جربتها ونفعت مع واحد ازماتيك، قلت ان شاء الله باذن الله نشاركها معكم في سبيل الله وباش هكا تعم الفائده علينا كاع اجمعين باذن الله. بدون اطاله ما نطولش عليكم، درت لكم فيديو قصير. هاد العشبه سموها فراش الندى في الجزائر ولا عشبه الندى في الدول الاخرى، تجي على هذا الشكل كما راكم تشوفوا في الصوره، تجي هكا، ولكن حنا نشروها يابسه عند العطار، عند اللي يبيع التوابل ولا العطاره. نلقوا هاد العشبه تكون يعني يابسه، يشروها عليه يابسه كما قلت لكم، قولوا لها فراش الندى. يعني باللغه العربيه الفصحى يقولوا لها الدور سيره هكذا، يعني بحثت عليها. والشكل تاعها في البريه يعني في الطبيعه يكون هكذا. هاد العشبه بزاف فائده تاعها ما نجمش نقول لكم شحال مليحه للزازماتيك، الحساسيه المفرطه، الربو والسعال الجاف. كي تشرو هذيك العشبه خواتاتي كما راكم تشوفوا تجي هكذا. انا غسلتها غايه غسلوها مليح من هذاك التراب تاع العطاره وتاع، ونشفوها في بابي اسويت وخليتها ليله كامله تنشف مليح مليح. قد ما تنشف لكم قد ما تنطحن لكم مليح، ما تقعدش ناديه. هي اصلا هاد العشبه سموها عشبه فراش الندى، تجي منديه. يعني انايا كي غسلتها نشفتها غايه. بعد ما نشفتها جبت الرحاة تاع القهوه وطحنتها فيها حتى تولي لكم غبره، تولي لكم هكا. لازم هاد الرحاة تاع القهوه باش تطحنها لكم غايه كيما هكا تولي لكم بودره. وديروها في بلاره تاع زداج، في بقاله تاع زداج باش تحافظ على المفعول تاعها. وهنا عندها طريقتين كما تشوفوا هكا ندير فيها في بلاره تاع زداج، طحنتها حتى ولت لي غبره. طريقتين باش تشربوا لهاد العشبه. الطريقه الاولى هي الحليب الدافي على الريق. تكونوا دفيتوا الحليب تاعكم يكون دافي ماشي ساخن، تكبوه في الكاس، ديروا غير نصف كاس ماشي بزاف، نصف تاع كاس، وديروا فيه ملعقه صغيره هكا تاع غبره فراش الندى، وتخلطوه مليح مليح، ما تضيفوا معاه والو. وينشرب هكذا زعما تغمضي عينيك وتشربيه على الريق، وتشربوا كاس حليب دافي هكذا نفس الطريقه في الليل بعد العشاء، يعني عند النوم. كأسين، واحد على الريق صباحا، واحد مساء بعد تناول العشاء عند النوم. هذا هي الطريقة الأولى تاع الحليب. وكاين طريقة الثانية الفعالة، هذه تكونوا دايرين ماء مغلي، ماء يغلي، كأس تاع ماء مغلي، تحطوا فيه ملعقة صغيرة تاع هاد العشبة وتخلوها 10 دقائق تنقع. بعد 10 دقائق تصفوها على هذا الشكل، على شكل تيزانة، على شكل مشروب مثل الشاي. ما تضيفوا لا سكر لا والو، تخلوها وتشربوها 3 مرات في اليوم، صباح بعد الغداء وبعد العشاء، على هذه الطريقة. اذا خواتاتي هادو هما الطريقتين باش تشربوا عشبه فراش الندى. هاد العشبه اللي كنت هضرت لكم عليها بشكل يعني مختصر، تقدروا تبحثوا عليها في جوجل، لمرضى الربو والحساسيه المفرطه ليزازماتيك والسعال الجاف. نتمنى ان شاء الله نكون فدتكم بهذا الفيديو وبهذه الطريقه. ما تنسوناش اخواتي بدعوات الخير، والسلام عليكم ورحمه الله في وصفات لاحقه باذن الله.